مساء الفل عليكم. غدا بمشيئة الله تعالى الزمالك هيواجه المصري في أولى جولات الحسم في مباراة من أهم مباريات الموسم الحالي من وجهة نظري. فوزك فيها هيقلل المباريات المتبقية ل5 مباريات، وهيوصل لمنافسينك إنك خطيت الخطوة الأولى نحو لقب الدوري هذا الموسم، وهيحط ضغط كبير على النادي الأهلي تحديدا. فوزك على المصري هيخلي فرق النقاط 6 بينك وبين الأهلي لحد ما يلعب مباراة سيراميكا. فتخيل كده انت بتلعب عشان تكسب، عشان ترجع فرق النقاط ما بينك وبين المنافس بتاعك ل3 بونت بس زي ما كان. انت اقل ما فيها هتستعجل الفوز والتسجيل، ووارد جدا وقتها مع الاستعجال ده تلاقي الامور بتهرب منك والمباراة بتتصعب. واحد يجي يقولي اصل علي ماهر مش فارق معاه اللقاء ده او عنده غيابات كتير، وبدل الحجة 100 حجة. شوف يا عزيزي، احنا عملنا اللي علينا وضغطنا وسلطنا الضوء على القصة دي بما فيه الكفاية، ولسه هنسلط الضوء لحد ماتش سيراميكا والأهلي. وأي تهاون من قبل أي فريق بيواجه المنافسين وقتها برضه هنسلط الضوء عليه، وهنفضح أي حد يفكر ما يلعبش بنزاهة في مباراة واحدة من مباريات الحسم. وبالتالي الضغط النهاردة على صاحب التصريحات والغيابات، مش علينا احنا خالص. وحتى لو حصل وكان في تهاون من البعض في مباراة سيراميكا تحديدا، فاحنا نكسب مبارياتنا وملناش دعوة بمنافسنا. مباراة المصري حياة أو موت، فوزك فيها هيخليك تتقدم خطوة في اتجاه درع الدوري، وهيصدر لمنافسينك الإحباط حتى ولو كان بنسبة قليلة. البطولة النهاردة بقت بين ايدينا احنا كجماهير وكلاعبين وكجهاز فني. اي خطأ حتى وان كان صغير هيكلفنا كتير وكتير جدا. اي تعثر لا قدر الله هيحول منافسينك لأسود، وهيديهم دافعة كبيرة، وهتكون انت بنفسك اللي صعبتها على نفسك. انت لحد اللحظة دي متصدر الدوري والمرشح الاول والاقوى للفوز بدرع الدوري، حتى وان كان شكك البعض في ده وقال كلام مختلف تماما عن اللي حسه وعايش جواه. عارفة طبعا ان الحكاية مش سهلة، وانك بتلعب ضد حاجات كتير جدا، لكن انت تقدر وياما عملتها قبل كده. خلينا ناخدها خطوة خطوة ومباراة مباراة، ونتعامل مع كل مبارياتنا اللي جاية على انها مباريات كؤوس الفايز فيها بس هو اللي هيتأهل. بتمنى التوفيق لنادي الزمالك غدا بمشيئة الله تعالى، وان شاء الله التوفيق والفوز يكون حلفنا. الزمالك يتعاقد مع راعي جديد وهو شركة فيوري، وقريبا جدا سوف يظهر لاعبي الزمالك في اعلان شركة فيوري. وبمناسبة ظهور راعيين جداد على تيشيرت وشورت الزمالك، هو مش المفروض يا عزيزي ان اي راعي بيتعاقد معاك بيدفع لك فلوس للرعاية دي؟ تمام، منين بقى كمية الرعاة اللي موجودين على التيشيرت والشورت دول النهاردة؟ وكمان في 2 رعاة ظهروا على التيشيرت. ومنين الفلوس اللي بتدفع للعيبة دي؟ بتكون يا إما قرض حسن من أعضاء مجلس الإدارة، يا إما من السيد ممدوح عباس. السؤال هنا بقى يا جماعة الخير، فلوس الرعاية وفلوس الاشتراكات دي بتروح فين لما احنا ما معناش ندفع مستحقات لعيبه ولا نحل ازمه واحده من ازمات ايقاف القيد، ومعلقين كل املنا واحلامنا على الفوز بالكونفدراليه؟ لا، ده كمان كابتن شوبير امبارح بيقول ان في مقترح لالغاء العاب الصالات، وان مجلس الاداره بيحاول يعمل ده من غير ما يدخل في اي مشاكل. يعني احنا يا عزيزي واصلين لمرحله اننا بنبيع الحديده. طب مداخيل النادي اللي هي الرعاه والاشتراكات والفلوس اللي دخلت من صعودنا لنصف نهائي الكونفدراليه راحوا فين؟ راحوا مع هنادي في الوبا؟ اتمنى ان حد يطلع ويفهمنا، هل فعلا النادي وصل لمرحله ان في تفكير في الغاء العاب الصالات بسبب الازمه الماليه، ولا الكلام ده كله فنكوش لتصدير ازمه بدون اي لازمه لنادي الزمالك؟ انبي يودع كاس مصر بعد الخساره من بيراميدز برباعيه نظيفه، ويصعد بيراميدز للنهائي لملاقاة زد في نهائي كاس مصر. يمكن بطولة الكاس حاليا يا عزيزي ما تكونش بطولة مثيرة للجماهير، ويمكن كمان متابعين كاس مصر بعد خروج الزمالك والأهلي تكون محدودة جدا، لكن المباراة دي ما مرتش يا عزيزي مرور الكرام. كهربا عمل فيها بروباجندا كبيرة قوي. في الأول راح كهربا لحد دكة بيراميدز يتكلم معاهم زي ما انت شايف كده. هل خلصت لحد كده؟ لا طبعا. كهربا كمان دخل في مشادة مع حمزة الجمل مدربه. انا مش عارفة كهربا بيعمل ده ليه، بس بصراحة كهربا اثبتها ان اللي فيه طبع عمره ما هيغيره. وكهربا دايما لاعب بتاع مشاكل ودايما بيدور على اللقطة. كهربا لعب في اكتر من نادي كبير ودايما كان مصدر مشاكل، وكنت اظن انه بعد كل اللي مر بيه يكون اتعلم، لكن في شخصيات كده من الصعب انها تتعلم او تتغير، والطبع يا عزيزي عندهم
بيغلب التطبع. على العموم نادي إنبي غرم كهربا 200,000 جنيه بعد المباراة عشان المشادة اللي تمت أثناء المباراة ما بينه وبين حمزة الجمل، بعد إعلان سيراميكا غياب 11 لاعب عن صفوف فريقه في مباراة الأهلي. سمعنا أخبار بتشير إلى أن الثنائي اللي بيعاني من الإجهاد في مرحلة التأهيل سبحان الله سبحان الله موجودين في التقسيمة بتاعت التدريبات. تقسيمة يا عزيزي، واخد بالك انت؟ يعني في التحامات وكده. وفي مرحلة التأهيل يا عزيزي المفروض ان اللاعب ما بيشتركش في اي تقسيمة، بيكون مجرد جري بالكورة وبس. الغريب يا عزيزي ان ممكن 7 أو 8 لعيبة من ال11 لاعب دول سبحان الله سبحان الله صدفة كده تلاقيهم جاهزين وفي كامل لياقتهم البدنية في مباراة إنبي يوم 11/4. ازاي؟ معرفش. لكن اوعى يا عزيزي تقول تفويت، لانك عارف يا عزيزي اننا لو فضلنا نمشي بالنغمه دي يبقى مفيش امل. لو فضلنا نمشي بنظريه المؤامره ونظريه التشكيك يبقى كل سنه وانتم طيبين بجد. وانت معاك حق يا ابو الكباتن. واذا ثبت ان الصور اللي متسربه للاعبين دول في تقسيمه امبارح او اول امبارح زي ما واضح قدامك كده، يعني ما بيعانوش من اي اصابه، يبقى بقى وقتها نشوف المتسبب في التفويت ده ونعمل فيه زي ما كابتن شوبير بيقول بالظبط، ده يتشطب. اظن ان هو ده العدل. في اخبار كتير منتشره ان امبارح في استاد القاهره كان في تصوير لعدد من نجوم الزمالك في مختلف الالعاب ما عدا فريق الكره، واعلاميين واكتر من شخصيه مشهوره لتصوير برومو ابلكيشن الزمالك. ويقال ان في اخبار تانية حلوه، وبصراحه كده خبر اطلاق ابلكيشن الزمالك هو خبر انتظرناه من فتره كبيره، واكيد ان اطلاق الابلكيشن في القريب العاجل هيعود على الزمالك بالعديد من الفوائد، وكمان هيكون مفيد جدا للجمهور، وإن شاء الله يتم الشغل عليه بشكل مناسب ويكون بداية لتصحيح المسار في الفترة اللي جاية، وتكون بداية انطلاقة لمرحلة حل المشاكل والحفاظ على الاستقرار وتطوير كل الألعاب داخل نادي الزمالك. وكلنا في انتظار برومو قوي لأبليكيشن أكبر قلعة رياضية في مصر والوطن العربي اللي ما زالت صامدة رغم كل الصعاب اللي بتواجهها. مصدر باتحاد الكرة: سيتم الاستناد لترتيب الدوري المصري في حال فوز بيراميدز بلقب كاس مصر واحتلاله أول 3 مراكز في الدوري. رابع الدوري سيكون له الأولوية على حساب وصيف الكاس في المشاركة بالكونفدرالية. ماشي. مصدر بالرابطة: كاف يختار وصيف كاس مصر للمشاركة في الكونفدرالية حال تواجد بطل الكاس ضمن ال3 مراكز الأولى في الدوري، وبالتالي فإن زد سيضمن المشاركة في الكونفدرالية حال أنهى بيراميدز الدوري في أول 3 مراكز. انتوا هتدوخونا ليه يعني؟ دلوقتي بقى مين اللي هيشارك في الكونفدرالية؟ وصيف الكاس ولا رابع الدوري؟ معرفش. طب اللائحة بتقول ايه؟ معرفش. معاك حق، وانت هتعرف ازاي؟ ان كان ده حال اللي بيديروا الكورة في مصر، مستغربين ان الكورة في مصر مش استثمار ولا بتحقق عائد كبير زي باقي دول العالم. احنا يا معلم على الله حكايتنا، ما عندناش قانون ولا لائحة بتحكمنا في الدوري المصري، وواضح كده اننا بتحكمنا الاهواء. ده طبعا غير الرابطة اللي حاطة نفسها فوق القانون وفوق الطعون وفصلت بند في اللائحة يحمي قراراتها زي اللي عملته السنة اللي فاتت لما رفضت تخصم 6 نقاط من النادي الأهلي رغم الانسحاب. الإعلام عندنا هنا ماشي بنظرية بص العصفورة. يعني يا عزيزي إمام عاشور طالب المساواة بزيزو وتريزيجيه، يقوم قايل لك إيقاف القيد اللي مش عارف كام في الزمالك وأزمات ومستحقات. طب إمام يا عم اللي غاب عن ماتش مهم ومرضيش يسافر وعايز يتساوى بزيزو وتريزيجيه، لا مش شايفينه. العش راح الأهلي إعارة وبعدها الأهلي اشتراه ب70 مليون جنيه وبعدها رجعه ودفع فوقيه فلوس عشان ياخد لاعب فاضل في عقده 6 شهور بس. يقولك الزمالك يبيع لاعبي فريقه عشان يسد مستحقات اللعيبة. طب يا عم انت مش شايف العش؟ لا ما خدتش بالي منه. الاهلي بيدفع رواتب ل4 لاعبين مش على ذمه فريقه وبيلعبوا في انديه تانية، والراتب ده بالدولار، وده اهدار للمال العام واضح وصريح. يقولك الزمالك عليه غرامات بكذا ولازم معاقبته. طب يا برنس الناحيه التانية ايه؟ عندك فيها عمى الوان؟ ما بتشوفش غير الانجازات اللي معظمها مصطنعه؟ مصطفى شوبير عايز يتساوى بالفئه الاولى وطالب 40 مليون جنيه للتجديد. يقولك بس اخو حسام عبد المجيد متضايق من تاخر مجلس اداره الزمالك في عقد جلسه للتجديد مع حسام. طب الاهلي بيدفع ل2 لعيبه اكتر من 100 مليون جنيه في الموسم ومسجلهم في اتحاد الكوره ب5 مليون جنيه بس، وده فيه شبهه تهرب من الضرايب. يقولك لا بس بيراميدز بيدفع عقود خياليه وبيتعاقد مع اللعيبه بارقام كبيره وده بيأثر على سوق الانتقالات. وفين يا جماعه الخير اللعب المالي النظيف؟ ما هو كده يا جماعه الخير مش كلب مكيالين، ده انتوا كده وصلتوا لأقصى درجات النفاق. وهنروح بعيد ليه؟ امبارح مثلا أحد الإعلاميين اللي والله
والله ما عارفة ازاي العقلية دي بتصنف انها اعلامية، بس في المجال الرياضي عندنا بقى ده عادي. بينتقد ان الزمالك ما بيطلبش حكام اجانب، وبيقول ان الزمالك كده صديق للتحكيم المصري. طب ان كان اللي بيتكلم مجنون، فاللي بيستمع اكيد عاقل او عنده شوية عقل ولو ربع برج بس. هو يا عزيزي في دخان في الدنيا من غير نار؟ لا طبعا. تمام، يعني متفقين. طب لو انا صديق للتحكيم زي ما انت بتقول كده، ازاي هيكون معايا 14 دوري بس اخدتهم بالعافية وانت معاك 45 دوري؟ لو انا بتجامل يا عزيزي زي ما انت بتقول من الاتحاد والرابطة، راجع كام مرة انت انسحبت، وفي الكام مرة دول حصل ايه معاك، ولما انا انسحبت حصل معايا ايه. واوعى تقولي ظروف قهرية، لان دي بشهادة منتمين ليك فضيحة ومجاملة صارخة من الرابطة ليك، وانت قبلي عارف كده. يعني كل الدخان يا عزيزي رايح ناحيتك انت. طب انا ليه ما بطالبش بتحكيم اجنبي زي ما انت بتقول؟ عشان انا عارفة ان الفهم عندك بطيء وبتفهم من المرة المليون. انا في النادي بتاعي يا عزيزي مفيش فلوس. يا حلاوة مفيش فلوس. يا حلولي. هترجع تقولي طب ماتش الانسحاب انت رضيت فيه بتحكيم مصري؟ لا يا عزيزي، انا ما رضيتش بالتحكيم المصري، وعمري ما كنت هرضى بالتحكيم المصري الا لما انت اعترضت عليه. انا بس يا عزيزي استغليت ان رئيس ناديك ورط نفسه بنفسه قصاد جمهوره وقال انا هنسحب لو اتحكم الماتش ده بتحكيم مصري، فلو رجع في كلامه هيتقال عليه، ولو نفذ كلامه انا كده ريحت لعيبتي واخدت ال3 بونت. وفي نفس الوقت كنت بورط اتحاد الكوره والرابطه اللي كل قراراتهم من وجهه نظري في صالحك حتى في الغلط. يعني على سبيل المثال كهربا يتوقف، انت تقول لو ما سافرش معايا في السوبر هنسحب، فيأجل العقوبه ويسافر معاك كهربا. فلما انا اعترض ان هو ما نفذش القانون وانسحب اتعرض لعقوبه. فالمره دي بقى يا عزيزي ما كانش قدام اتحاد الكوره والرابطه غير انهم يعلنوا انسحابك ويطبقوا عليك القانون ويخصموا ال3 نقط، لكنهم برضو ما نفذوهوش بحذافيره. بس هم ما كانوش يقدروا غير انهم يعلنوا انسحابك، لانهم ما يقدروش يأجلوا الماتش زي ما انت كنت عايز. من الاخر يا عزيزي، شغل تبص العصفوره اللي انت شغال فيها دي مش هتجيب سكه معانا خلاص. ولو معاك كل الاعلاميين الرياضيين هيفضل لينا صوت ومنبروز ازماتكم ومشاكلكم وفضايحكم، لان خاف قوي يا عزيزي وانت بتحارب اللي ما عندوش حاجه يخسرها. والزمالك حاليا ما بقاش عنده حاجه يخسرها، ما فاضلش غير انكم تهدوا فرع النادي في 100 عقبه. واقول لك على حاجه يا عزيزي، حتى لو عملت ده برضو. مهاب ممدوح قال على قناه اون مجموعه من الاخبار عن نادي الزمالك، ومن ضمن الاخبار دي هو خبر تجديد عقود الثنائي محمد ابراهيم واحمد خضري الى عام 2030، وده خبر كويس جدا. واكد كمان ان الزمالك ما اعلنش عشان عايز يجدد عقد يوسف وائل ويعلن الثلاثي مع بعض. وعلى الرغم ان دي اخبار كويسه، بس اتمنى ان الزمالك يكمل على الخطوه دي، وكمان يجدد عقود انس وائل وايمن امير عبد العزيز وغيرهم من الشباب المميزه. الفتره اللي جايه انت لازم تجهز شباب الزمالك، لان هم قوام المرحله اللي جايه. انت عندك في قطاع الناشئين جواهر محتاجه بس تتلمع. قال كمان ان الزمالك بيقترب من تجديد عقد احمد فتوح اللي هينتهي بنهايه الموسم اللي جاي. قال كمان ان في ازمه في موضوع تجديد حسام عبد المجيد، وان اخوه الكبير متضايق ان كان في اتفاق للتجديد بعد افريقيا والزمالك لسه ما جددش ولا قعد مع حسام. وهنا انا هوجه كلامي لحسام، هل الزمالك يا حسام وجمهوره ما صبرش عليك لما كان مستواك وحش لحد ما عليت وبقيت فورمه وبقيت واحد من احسن المدافعين في مصر وافريقيا؟ هل اداره الزمالك او جمهور الزمالك يا حسام اعترضت لما انت اشترطت انك عشان تجدد هتحط بند يسمح ليك بالاحتراف؟ لا. لاننا شايفين ان ده حقك. بص يا حسام، ممكن تكون كل الاخبار دي عشان بس عايزين الجمهور يقلب عليك زي ما جرت العاده، بس ان كان فعلا في اي استياء عندك او عند اخوك فاللي ما يشوفش من الغربال يبقى اعمى يا حسام. الزمالك الفتره دي بيعاني حرفيا 14 قضيه ايقاف قيد لازم يتحلوا في اقل من شهر، بطولتين في مرحله الحسم وما فيش فلوس زي ما المجلس بيقول. فازاي في كل الظروف دي عايزهم يجتمعوا بيك للتجديد؟ وانت اكيد عايز وهتطلب مقدم تعاقد وده حقك. ايه بقى هيعملوا لك ايه وقتها؟ هيكتبوا لك شيك بدون رصيد؟ الطبيعي انهم عارفين انك ابن من ابناء الزمالك، والطبيعي والعادي والرمادي انك من اكتر الناس اللي تصبر شويه لحد ما الامور تستقر، وبعدها احنا قبلك هنقول لهم فين التجديد لحسام، وقدروه كويس جدا زي ما قلنا قبل كده. اصبر يا حسام شويه لحد ما تنتهي المعمعه دي، فات كتير ما بقاش الا القليل. النادي الاهلي كل يوم والتاني يكلم ديانج يقول له جدد يا سيدي، ابو السيدي حايله. بعدها ديانج قفل تليفونه خالص واصر على الرحيل في نهايه عقده. وهنا بقى جه الوقت اننا نغير نغمه ان المدير الفني متمسك بيه
ونقول ايه؟ الاهلي غير حزين على رحيل ديانج لرغبته في تقليل العقود الدولارية داخل الفريق. بس امنع الضحك، لازم نراعي مشاعر اخونا المجروح من ديانج. لحد هنا بنكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة اللي بتمنى تكون نالت اعجابكم. دمتم دائما وابدا اكبر داعم ليا ولجميع مقدمي المحتوى الزملكاوية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.